انا ما عطيتش شي حاجه، ما عطيتش صحتي، وليداتي باغي، ما عطيتش الصحة ديالي، ما عطيتش الفلوس. انا كنتمنى كلشي يدعم معايا. الجمهور ديالك كيدعم معاك عبر مواقع التواصل الاجتماعي. كنشكرهم بزاف، المغاربة كلهم بالقلب، سيدنا الله ينصرو، المغاربة كاملين، الشعب المغربي اللي داخل الوطن وخارج الوطن، ولا اطفال ولا اباء. تحية للعابه ديال المنتخب اللي هو خويا نصيري وخويا ربيعي وخويا اناحي وخويا الرجال كاملين، الله ينصرهم والله يخلي لهم والديهم، وكنتمنى لهم مستقبل زاهر ان شاء الله. اليوم غتبدا رحله العلاج ديالك ان شاء الله داخل المستشفى ان شاء الله. الدراري نكمل معكم. اذا بالنسبة للتصريحات نخليهم من بعد ان شاء الله، يخرج اخ نور ونعطيو التصريحات. صافي الدراري الشباب. مرة اخرى بعد اخويا حسن. انا واحد كلمة اكثر. اليوم تنشوفوا الحضور ديالكم المساهمة ديالكم في هذا الحل. خلينا نحاول نشوف الاخ نور الدين وانا معك اخويا حسن ان شاء الله. خويا كل معاه زينة. بلاتي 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 ماشي هذاك الشيء منظم. يا اخوان شكون معاه؟ الدكتور مهدي، ها هو الدكتور مهدي. خويا حيد حيد حيد. كيفاش حيد الدكتور؟ حيدك. عيط له. نقول لكم نشوف. الو يونس، السلام عليكم. اخويا حسن ماشي هنا تحت. هاك تسوق لكم منتوج دابا نشوف. ماشي منتوج، لا حتى حنا ادارة عطينا ممنوع ممنوع. ماشي لداخل، ماشي لداخل. لا تبرر، هضرنا معاك ما ديرش العكس. دابا خلي دخل الاخ ديالو. واحد فيكم. ولاد عمك هذا ما يقول يقول الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، ما نكونش نبقاو واخا. انا سي يونس يونس. انا تدرى الخدمة سير يونس. اجي خويا، سير اخويا يونس، الله يسترك تحت خويا يونس. اخويا ما تفاش ما تفاش. انا ما عندي. يلا صافي. سير اخويا يونس، ما تقيسنيش ما تقيسنيش. خويا يونس، اليوم تنشوفوا زيارة ديال الاخ الشنوي لهاد المصحه، شنو خويا اش غنقول لك دابا؟ انت تشوف خويا نور الدين الشنوي بواحد الحالة، راه مسكين دابا مريض وعيان، الله يجعل ربي يشافيه، وتنتمنى من المغاربة كاملين يدعيو معاه. باش شتي الحالة اللي فيها خويا حسن، انت طالتي على كل شيء من الاول وانت معنا.